السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول ندوز معكم دوك 3 تمارين تطبيقيه تاع اشتقاق داله في نقطه. غندوزو للتمرين الاول. التمرين الاول اش قال لك فيه؟ قال لك باستعمال en utilisant، نقرا لكم التمرين. قال لكم en utilisant la définition، يعني باستعمال تعريف. en utilisant la définition يعني باستعمال التعريف calculer la fonction dérivée f'، يعني احسب الدالة المشتقة f' للدالة f x صفر. فهمتوا؟ هاي قال لك باستعمال التعريف احسب الدالة المشتقة اللي هي f'، احسب f' في النقطة x صفر. بالفرنسي en utilisant la définition calculer f' en point x0. ركزوا معايا. دابا عطينا واحد 3 دواول، انا نخدمو معاكم كاملين صوتوا ليا. دابا في الدالة الأولى عطينا f دو x ماذا تساوي؟ انا نكتبها لكم 5x ناقص 3 x0 عطاناك هي 2. تأكدوا صافي هي هذا هو المثال الأول. غنخدمو اشنو غنديرو في الأول؟ غنديرو حساب ليميت لما x يؤول x0. x0 عندك 2، يعني لما x يؤول 2 تاع f دو x ناقص f دو a اللي هو 2 f تاع 2 على x ناقص 2. متفقين؟ اشنو غنديرو؟ لدينا f تاع 2 اش تساوي؟ هي 5 في 2 ناقص 3. 5 في 2 شحال؟ هي 10 ناقص 3 هي 7. متفقين؟ الو في هاد الحالة اش غدير؟ غنديرو اذا ليميت لما x يؤول 2 تاع f دو x منايا 5x ناقص 3. ها هي ناقص f دو 2 هي 7، يعني ناقص 7 على x ناقص 2 اش تساوي؟ ليميت لما x يؤول 2 تاع 5x ناقص 3 ناقص 7 شحال؟ هي ناقص 10 على x ناقص 2. غتعوض x بجوج، جوج ناقص جوج هي 0. 5 في 2 شحال؟ 10 ناقص 10 0. 0 على 0 فورم انديتيرميني، يعني شكل غير محدد. دابا فكروا معايا كيفاش غتحددوا هاد الشكل غير محدد، كيفاش غتحيدوه. باش تحاول تعمل بواحد 5 غنديرو كتساوي ليميت لما x يؤول 2 5 عامل x ناقص 2 على x ناقص 2. x ناقص 2 غتختزل مع x ناقص 2 غتبقى 5. غنكتب إذن لا ليميت تاع f دو x ناقص f دو 2 على x ناقص 2 بحيث x يؤول 2 اش يساوي 5. ونأطرها، ولكن هذا الامتحان الوطني عافاكم قبل ما تكتبوا هذه تكتبوا هذه، يعني تكتبوها هنا عافاكم قبل ما تكتبوا هذه تكتبوا هذه. دابا اش غديروا؟ عندك f دو 2 كتساوي 5 ناقص 3 كتساوي 10 ناقص 3 كتساوي 7. اذا واش غدير؟ انا نقول لكم اش غدير. وغتكتب ليميت f دو x moins f de 2 sur x moins 2 بحيث x يؤول 2 اش يساوي؟ ليميت 5x ناقص 3 ناقص 7 على x ناقص 2 بحيث x يؤول 2. عوضت f دو x وعوضت f دو 2 ب7 ناقص 7 ناقص 3 شحال؟ ليميت 5x ناقص 10 على x ناقص 2 لما x يؤول 2. متفقين؟ اش يساوي؟ ليميت
لما إكس يؤول 2 تاعش نعملو الفوق ب5. 5 عامل إكس ناقص 2 على إكس ناقص 2 يساوي 5. ملي ساليت اش غتقول؟ غتقول إذن الليميت تاع هادي كتساوي 5 أبارتيان أ إر وتأطرها. متفقين؟ واش غتقول في الاخر؟ خلاصة غتقول بما أن 5 ينتمي إلى إر فإن إف قابلة للاشتقاق، يعني إف est dérivable في 2. ولدينا واش قالك؟ حدد احسب اف بريم في النقطة اكس زيرو، يعني خاصك تحسب اف بريم تاع جوج في هاد الحالة هي كتساوي 5 وانت ساليتي. متفقين؟ دابا غنمر للمثال الثاني. المثال الثاني عاطيني في اف دو اكس تساوي 3 اكس كاري ناقص جوج اكس زائد 5. و اكس زيرو ماذا يساوي عاطيني زيرو. نعاود نتأكد صافي هي هادي. دابا هادي كي غدير تصنتو لي غنحاول نمسح السبورة، غنحاول في هادي عاوتاني غنكتب حساب ليميت لما اكس يؤول زيرو تاع اف دو اكس ناقص اف تاع زيرو على اكس ناقص زيرو. غندير لدينا اف دو زيرو ماذا تساوي 3 في زيرو أوكاري، ها هي 3 في زيرو أوكاري زيرو ناقص جوج في زيرو زائد 5 كتساوي 5. إذن ليميت لما إكس يؤول زيرو تاعش اف دو إكس معوضة 3 إكس كاري ناقص جوج إكس زائد 5 ناقص اف دو زيرو هي ناقص 5 على إكس ناقص زيرو هي إكس. ولكن قبل من هادشي اش خاصني ندير؟ خاصني ندير ليميت لما إكس يؤول زيرو تاع اف دو إكس ناقص اف دو زيرو على إكس ناقص زيرو اش تساوي ليميت لما إكس يؤول زيرو تاع فين اف دو إكس هي إكس 3 إكس أو كاري ناقص جوج إكس زائد 5 ناقص 5 على إكس. إكس ناقص زيرو هي إكس. 5 غتختزل مع 5 اش غتبقى؟ ليميت إكس يؤول زيرو تاع 3 إكس كاري ناقص جوج إكس على إكس. غنعوض المقام غيجيني هو زيرو والبسط 3 في زيرو أو كاري هي زيرو ناقص جوج زيرو هي زيرو. زيرو على زيرو شكل غير محدد، يعني فورم انديتيرميني. خاص تحاول تفكر بطريقة باش تحيد الشكل غير محدد. غنعملو الفوق إكس باش نختزلوها مع المقام، غتولي كتساوي ليميت لما إكس يؤول زيرو تاع إكس عامل اش غتبقى هنا 3 إكس ناقص جوج على إكس. إكس غتشطب مع إكس غتبقى ليميت 3 إكس ناقص جوج. شي مشات تحيد الليميت حتى متبقاش لك إكس، حتى متبقاش لما إكس يؤول زيرو. ولا درتو بحكا كتساوي بحكا راه خطأ. راه خص ضروري تكتب الليميت بحيث إكس يؤول زيرو وتعوض إكس بزيرو هي 3 في زيرو ناقص جوج هي ناقص جوج أبارتيان أ إر. وغنكتبو إذن ليميت تاع اف دو إكس ناقص اف دو زيرو على إكس ناقص زيرو اش كتساوي؟ كتساوي ناقص 2 أبارتيان أ إر، حقاش ليميت تاع هادي هي ناقص جوج. هاي متفقين؟ نمسح السبورة. اشنو غنكتب؟ غنكتب بما أن ناقص 2 تنتمي إلى إر فإن إف دالة قابلة للاشتقاق في الصفر. ونكتب
اف بريم دو زيرو يساوي ناقص جوج. صافي، غتحدد شي اف بريم في النقطة اكس زيرو اللي هي زيرو. متفقين؟ دابا غنمر المثال الثالث. عاطيني اف دو اكس كتساوي واحد على تلاتة اكس. شوفو تأكدو واش اكس ولا اكس او كاري. اكس او كاري زائد 4 اكس، و اكس زيرو كتساوي 3. هادي اش غنديرو فيها؟ غنمسح السبورة باش نحاول نقول لكم شنو غندير. غنديرو تمنا حساب ليميت اف دو اكس ناقص اف دو 3 على اكس ناقص 3. القاعدة لما اكس يؤول 3 غندير لدينا اف تاع 3 اش تساوي واحد على 3 في 3 او كاري زائد 4 في 3. اش تساوي واحد على 3 9 زائد 12. 9 غتختلف مع 3 غتبقى 3 زائد 12 هي شحال؟ هي 15. اذا نمشيو نكتبو ليميت لما اكس يؤول 3 اف دو اكس ناقص اف دو 3 درت حدا بوالو على اكس ناقص 3 اش تساوي ليميت حيث اكس يؤول 3. فين اف دو اكس؟ هاي واحد على 3 اكس كاري زائد 4 اكس. اف دو 3 هي 15 ناقص 15 على اكس ناقص 3. دابا غتعوض اكس 3 ناقص 3 هي 0. غنعوض دابا في البسط. هادي نحيد العقل وهادي عطاتني دابا هادي عطاتني 15. واحد على 3 في 3 او كاري هي 9 زائد 4 في 3 اكس عوضها في 3 هي 12 ناقص 15. سود غتشطب مع 3 غتبقى. المهم انا كندير الكلمة مع الفوقانية غتبقى فوق 3 غتبقى بلاصة 9 لحقات 9 راه هي 3 في 3 وهاد 3 غتمشي مع 3 غتبقى 1 في 3 هي 3 زائد 12 ناقص 15 هي 3. 12 ناقص 15 هي ناقص 3. 3 ناقص 3 هي 0. ولا 3 زائد 12 شحال؟ هي 15 وناقص 15 هي 0. يعني هادشي كامل عطاك 0 على 0 و 0 على 0 شحال؟ هي شكل غير محدد. يعني خصك تفكر فشي طريقة باش تحاول تحيد. شنو هي الطريقة الممكنة؟ الطريقة نقول لكم انا. طريقة اما ديروا القسمة الأقليدية تقسموا البسط على اكس ناقص هاد العدد، ولا ديروا التعميم بواسطة الدلتا، ولا ديروا الطريقة هادي ساهلة نوري لكم دابا. شوف كتقول دابا فين هو داك الشكل، داك شكل لنا شكل غير محدد داك اللي خرج علينا هو اكس ناقص 3. الو غنعملو بيه. غادينا ليميت لما اكس يؤول 3 هاو اكس ناقص 3 عملنا بيه عامل. غتقول هاد الاكس هادي فاش غضربها تعطيك 1 على 3 اكس او كاري. هاد اكس مسكينه فاش غنضربها تعطيني 1 على 3 اكس او كاري. غنضربها في 1 على 3 اكس ناقص 3 فاش غنضربها تعطيني المعامل الاخر اللي هو ناقص 15. فاش غنضربها في زائد 5. هاي هذا هو التعميم. كتشوف المعامل الاول والمعامل الاخر. ولا دير القسمه الاقليديه اللي بغيتي ديرها. انا غنديرها معاكم بصح هادي سمحوا لي نديرها معاكم دابا. المهم انا غنديرها معاكم دابا. غنحاول نمسح هاد الداله هادي حتى هي باش نحاول ندير معاكم فيها القسمه الاقليديه. شنو غندير؟ غندير 1 على 3 اكس كاري زائد 4 اكس ناقص 15 مقسوم على اكس ناقص 3 مقسوم على اكس ناقص هاد العدد. شحال كتعطيك؟ اش غتحط هنا؟ هاد اكس كاري غتنقص منها اكس. الو غتحط 1 على 3 اكس. 1 على 3 اكس في اكس شحال؟ هي 1 على 3 اكس كاري. ملي غتجي للطرف الاخر غادي تولي
ناقص 1/3 إكس كاري. 1/3 إكس في 3. 1/3 إكس، شوف ناقص 3. ناقص 3 غتختزل مع 3. شوف 1/3 إكس في ناقص 3. 3 غتختزل مع 3 لحقاش عندي الضرب. هاي 1/3 إكس في ناقص 3. 3 غتختزل مع 3. شاش بقى؟ إكس فاش؟ في واحد ناقص هنا، ولكن هاد 3 فاش نضربو؟ نضربو في 1، يعني إكس ناقص 1، يعني غتبقى ناقص إكس. ملي غتمشي للطرف الآخر غادي تولي زائد إكس. هادي زيرو. 4 إكس زائد إكس شحال؟ هي 5 إكس. غنزلو بناقص 15. اش غنحط هنا؟ غنضرب هاد الإكس، غنحط زائد 5. 5 في إكس شحال؟ هي 5 إكس. ملي نمشي للطرف الآخر ناقص 5 إكس. 5 في ناقص 3 ناقص 15. ملي غنمشي للطرف الآخر زائد 15. غتعطيك زيرو. ناقص 15 زائد 15 هي زيرو. الوغ هادي شحال؟ هي إكس ناقص 3. ها هي عامل 1/3. هادي فين؟ هادي فين؟ ها إكس ناقص 3 فاش؟ في 1/3 إكس زائد 5. راهي نفسها. متفقين ولا لا؟ متفقين. الوغ هادي ملي غتشطب إكس ناقص 3 غتشطب معاها شاش بقى؟ ليميت لما إكس يؤول 3 تاع هاي 1/3 إكس زائد 5. غتعوض إكس 3 غتجيك 1/3 3 زائد 5. 3 غتشطب مع 3 غادا تبقى 1 زائد 5 هي 6. 6 غدير 6 تنتمي إلى ار. المهم غنحاول نحيدها هنا باش ندير كتساوي 6 تنتمي إلى ار، وغندير إذن ليميت تاع هادي راه تتساوي 6 تنتمي ار ونأطرها. متفقين؟ وغنقول خلاصة، غنقول إذن اف قابلة للاشتقاق في 3، ومنه اف بريم ديال 3 كتساوي 6. هاد العدد هذا وقالك حديد اف بريم في النقطة اكس صفر، يعني اف بريم ديال 3. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز التمرين الثاني. صنتو ليا فيه التمرين الثاني. تا هو قالك باستعمال تعريف احسب اف بريم في الحالة التالية. نفس السؤال عاطيك اف دو اكس تساوي ناقص 3 على اكس، و اكس زيرو تتساوي ناقص 2. هذه الحالة رقم 1. ناقص 2 ماشي 2. اشنو غندير؟ غنكتب حساب ليميت لما اكس يؤول ناقص 2 اللي هي هذه تاع اف دو اكس ناقص اف تاع ناقص 2 اف دو ا عندي ناقص 2 على اكس ناقص 2. كندير اكس ناقص ا. متفقين؟ غندير لدينا اف تاع ناقص 2 ماذا تساوي؟ هي ناقص 3 على ناقص 2، هي 3 على 2 ولا لا؟ متفقين؟ غندير إذن ليميت بحيث إكس تؤول ناقص 2 تاع اف دو إكس ناقص اف تاع ناقص 2 على إكس ناقص 2 ماذا تساوي؟ ليميت بحيث إكس تؤول ناقص 2 تاع اف دو إكس ناقص 3 على إكس. اف تاع ناقص 2 هي 3 على 2، غتولي ناقص 3 على 2 على إكس ناقص 2. متفقين؟ دابا هنا ملي غتعوض إكس بناقص 2 اش غتجي؟ غتجي ناقص، سمحولي هادي، سمحولي عافاكم هنا، سمحولي انا خطأت هنا. شوف اش عندي، ناقص 2. سمحولي عافاكم هنا راه زائد 2. هنا خطأت هنا، ناقص 2 هاي هي زائد 2. دابا غنعوض إكس ناقص 2 ناقص 2 زائد 2 هي 0. هادي غنعوضها بناقص 2، إكس غنعوضها بناقص 2
غتجيني ناقص 3 على ناقص 2 ناقص 3 على 2 ناقص 3 على ناقص 2 ناقص غتشطب مع الناقص غتبقى 3 على 2 ناقص 3 على 2 هي 0 و0 على 0 شكل غير محدد. الو غنفكروا دابا وياكم كيفاش غنديروا تنحيدوا هذا الشكل غير محدد. بطبيعة الحال غنوحدوا المقامات الفوق. اش غنديروا هادي كتساوي ليميت لما اكس تؤول ناقص 2 تاع المقام واحد هو 2 اكس هادي فهادي 2 ناقص 3 هي ناقص 6 ناقص 3 في اكس هي ناقص 3 اكس على اكس زائد 2. فاهمين؟ متفقين؟ اش غادي تساوي ليميت بحيث اكس تؤول ناقص 2 تاع هادي راه بحال كتقول هادي راه على واحد. متفقين؟ هادي بحال قلتي كتكتب على شكل ا على بي على سي على دي. هادي اش كتساوي هادي خط كسر ها هو الطول ا على بي هاي سي على دي هاي هادي هي ا على بي في المقلوب يعني في دي على سي يعني هادي شحال هي ناقص 6 ناقص 3 اكس على 2 اكس فاش في المقلوب يعني في 1 على اكس زائد 2. متفقين؟ غنضرب البسط في البسط والمقام في المقام. هادي في 1 هي هادي نفسها ولكن هادي في هادي هي 2 اكس عامل اكس زائد 2. دابا غتحاول تختزل اكس زائد 2 فوق باش تعمل ناقص 3 يعني اش غتولي هادي ليميت بحيث اكس تؤول ناقص 2 تاع ناقص 3 عامل غتبقى 2 لحقاش ناقص 3 في 2 هي ناقص 6 زائد اكس على 2 اكس عامل اكس زائد 2. دابا 2 زائد اكس واش ماشي هي اكس زائد 2 هادي اش غتولي هي الليميت ها هي بحيث اكس تؤول ناقص 2 تاع ناقص 3 عامل اكس زائد 2 قلبتهم على 2 اكس عامل اكس زائد 2. من اختزال هادي بهادي اش غتبقى ليميت اكس يؤول ناقص 2 تاع ناقص 3 على 2 اكس غتولي ناقص 3 على 2 في ناقص 2 هي ناقص 3 على ناقص 4 هي 3 على 4. غندير ابارتيان ا ار. متفقين؟ غندير اذا الليميت تاع هادي كتساوي 3 على 4 تنتمي الى ار هاك غندير. متفقين؟ منساليش غنمسح السبوره شنو غنقول في الاخر غنقول اذا اف قابله ولا غندير عفوا بما ان 3 على 4 تنتمي إلى R فإن F قابلة للاشتقاق في النقطة ناقص 2 ونكتب F بريم تاع ناقص 2 كتساوي 3 على 4. متفقين؟ دابا غندوز لسؤال آخر. عطينا في هاد العملية مسح السبورة عطينا اف دو اكس تساوي اكس على اكس زائد 1 و اف تاع عفوا اكس صفر تتساوي 1. هادي اللي عاطين. شنو غنديرو لدينا ولا غدير لنحسب كالعادة ليميت اف دو اكس ناقص اف دو 1 على اكس ناقص هاد الواحد لما اكس يؤول لواحد. غندير لدينا اف دو 1 ماذا تساوي 1 على 1 زائد 1 و 1 على 2. إذن نبدا نكتب ليميت
لما إكس يؤول لواحد تاعش اف دو إكس منين؟ نخليها نعاود نكتبها اف دو إكس ناقص اف دو واحد على إكس ناقص واحد اش تساوي ليميت بحيث إكس أول واحد كني اف دو إكس هاي هي إكس على إكس زائد واحد ناقص اف دو واحد واحد على جوج على إكس ناقص واحد هذا راه واحد. دابا هنا غنوحدو المقامات متفقين اش تساوي ليميت بحيث إكس أول واحد تاعش المقام واحد هو جوج عامل إكس زائد واحد إكس هي جوج إكس ناقص واحد في هادي هي ناقص عامل إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد. فهمتوني؟ دابا مدرت والو. دابا غنضرب في المقلوب بحال قويله بحال قلت هادي على واحد يعني كتعطيك ليميت لما إكس يؤول واحد تاعش. بلاتي قبل ما نضرب في المقلوب تحس بيه تنشرب هاد الناقص بعداك غتعطيني هنا فوق غتعطيني جوج إكس ناقص إكس ناقص واحد غنشرب هاد الناقص على جوج عامل إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد. دابا اش دابا جوج إكس ناقص إكس شحال هي إكس غتولي ليميت لما إكس يؤول واحد تاعش هنا إكس ناقص واحد على جوج عامل إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد. غنضرب دابا في المقلوب ملي بسطت الحساب هادي كتساوي ليميت بحيث إكس يؤول واحد تاعش إكس ناقص واحد على جوج عامل إكس زائد واحد. فاش في المقلوب تاع هادي راه بحال قلتي هادي على واحد يعني بحال قلتي في واحد على إكس ناقص واحد في المقلوب تاع هادي تاعي. دابا غنضرب هادي في واحد غتبقى هي نفسها ولكن هادي في هادي غتولي هي هادي عامل إكس ناقص واحد. دابا إكس ناقص واحد غتشطب مع إكس ناقص واحد غتبقى ليميت إكس تؤول واحد تاعش واحد فوق غتبقى هاديك كاملة ملي غتشطب مع هادي غتبقى بلاصتها واحد على جوج عامل إكس زائد واحد اش تساوي واحد على جوج عامل واحد زائد واحد هي واحد على جوج هادي جوج جوج هي ربعة أبارتيان أ ار. غندير إذن ليميت تاع هادي كتساوي واحد على ربعة أبارتيان أ ار صافي. غنمسح دابا السبورة باش نكمل ليكم وغندير بما أن واحد على ربعة تنتمي إلى ار فإن اف قابلة للاشتقاق في واحد ومنه اف بريم تاع واحد تتساوي واحد على ربعة صافي متفقين. دابا غندوز للمثال الثالث. مثال الثالث عاطيني اف دو اكس تساوي اكس ناقص واحد على اكس و اكس زيرو كتساوي ناقص واحد. هنا شنو غندير؟ مسح السبورة غندير حساب ليميت اف دو اكس ناقص اف تاع ناقص واحد على اكس ناقص هاد الواحد ناقص بحال ناقص هاد الواحد لما اكس يؤول ناقص واحد. غندير لدينا اف تاع ناقص واحد ماذا تساوي هي ناقص واحد على ناقص واحد اش تساوي هي ناقص واحد ياك ناقص بحال القوس واحد على ناقص واحد هي ناقص واحد هي ناقص واحد زائد واحد كتساوي زيرو. إذا ليميت إكس يؤول ناقص واحد تاعه اف دو إكس ناقص اف دو ناقص واحد على إكس ناقص غتبقى ناقص واحد خليوه اش تساوي ليميت حيث إكس تؤول ناقص واحد تاعه
دابا عندك اف دو اكس، هاي هي اكس ناقص واحد على اكس ناقص زيرو، لحقاش اف دو ناقص واحد هي زيرو على اكس زائد واحد، بدات حدا بوالو، ناقص ناقص هي زائد. متفقين؟ دابا اش غتولي هاد؟ غتولي ليميت بحيث اكس تساوي ناقص واحد تاعي اكس ناقص واحد على اكس، هادي راه هي ناقص هي زيرو على اكس زائد واحد. هنا غنوحد المقامات الفوق، غتولي ليميت لما اكس يؤول واحد تاعي المقام كاين اكس زائد واحد، الفوق غنوحد المقامات، المقام واحد هو اكس، اكس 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 كار ناقص واحد. متفقين؟ اش كتساوي؟ هي ليميت اكس تؤول ناقص واحد اكس كاري ناقص واحد على اكس فاش في المقلوب، هادي دابا هادي على واحد، دابا هادي فاش في واحد اللي هو هذا على اكس زائد واحد، هذا في واحد راه هي اكس او كاري ناقص واحد، وهادي في هادي راه هي اكس عامل اكس زائد واحد. هاك هادي شنو هي الفوقانية؟ متطابقة هامة، كيشوفوها هاي ا او كاري ناقص بي او كاري هي ا ناقص بي عامل ا زائد بي. الو غادي شحال غتولي؟ نمسح هادي باش تكمل لكم هنا، غتولي كتساوي ليميت بحيث اكس تؤول ناقص واحد تاعي اكس ناقص واحد عامل اكس زائد واحد على اكس عامل اكس زائد واحد، اكس زائد واحد غيتشطب مع اكس زائد واحد غتبقى كتساوي، نحاول نكمل لكم هنا، ها هي متفقين هذه متطابقة هامة هي الفوقانية، غنختزل اكس زائد واحد غتبقى تعطيني ليميت لما اكس يؤول ناقص واحد تاعي اكس ناقص واحد على اكس، غنعوض على اكس. متفقين؟ غنعوض اكس بناقص واحد غتجيني ناقص واحد ناقص واحد على ناقص واحد اللي هي ناقص جوج على ناقص واحد اللي هي جوج، جوج غنديرو كتنتمي ل ار ونديرو اذا ليميت تاع هادشي كامل كيساوي جوج ينتمي الى ار. متفقين؟ المهم غنحاول نمسح السبوره باش نكمل لكم شنو غنقول. غنقولو بما ان اثنان ينتمي الى ار فان اف قابله للاشتقاق، يعني اف اي ديريفابل قابله للاشتقاق في ناقص واحد، ومنه اف بريم تاع ناقص واحد تتساوي اثنان، هاد العدد هذا. متفقين؟ دابا غندوز المثال الاخير، في المثال الاخير عطينا اف دو اكس هي جذر اكس زائد اكس سور دو، و اكس زيرو كتساوي ربعة. دابا غنمسح السبور، دابا هادي قالك نحددو عاوتاني العدد المشتق هنا، شنو غنقولو اللي هو اف بريم؟ غنقولو حساب ليميت بحيث اكس يؤول لهاد ربعة تاع اف دو اكس ناقص اف دو ربعة على اكس ناقص ربعة. شنو غنديرو؟ غنديرو لدينا متفقين اف تاع ربعة اش تساوي؟ هي جذر مربع ربعة عوض اكس عوضها بربعة زائد ربعة على جوج، جذر مربع ربعة هو جوج وربعة على جوج هي جوج، جوج زائد جوج هي ربعة. إذا ليميت إكس تؤول ربعة تاع إف دو إكس ناقص إف تاع ربعة على إكس ناقص ربعة أش غيساوي ليميت بحيث إكس يؤول ربعة، إف تاع إكس نعوضها جذر إكس زائد إكس سور دو
اف تاع 4 هاي هي 4 غنعوضها ناقص 4 علاش؟ على اكس ناقص 4 متفقين. دابا ملي وصلنا له شنو غنديرو؟ ركزوا معايا مزيان دابا. هنا غنوحدو المقامات متفقين. المقام واحد هنا غتولي ليميت لما اكس يؤول 4 مقام واحد فوق هو جوج جدر اكس جوج هي جوج جدر اكس. هاد جوج فاش ضربناها في واحد اذا اكس غنضربوه في واحد اذا عطيني زائد اكس. هاد جدر اكس راه هي جدر اكس على واحد. هاد الواحد اللي كاين في المقام فاش ضربناه تعطانا جوجات في جوج اذا انت جدر اكس غنضربها في جوج. هاي هاد الربعة ربحة اللي قلتي 4 على واحد. هاد واحد فاش ضربتها تعطاتك جوج جوج تا 4 غضربها في جوج هي ناقص 8 على اكس ناقص 4. دابا غنضرب في المقلوب غتجيك هي الليميت بحيث اكس و 4 تاع جوج ديال اكس زائد اكس ناقص 8 على جوج فاش في المقلوب. دابا هادي راه هي هادي على واحد يعني في واحد على اكس ناقص 4 علاش؟ ا على بي على سي على دي راه هي ا على بي في المقلوب يعني في دي على سي راه هي هادي في المقلوب يعني في واحد على اكس ناقص 4. هادي في واحد راه هي هادي نفسها ولكن هادي في اكس ناقص 4 راه هي جوج عامل اكس ناقص 4. كضرب بسط في بسط والمقام في المقام متفقين. دابا تعاودو نشوفو كيفاش غنفكو هاد الليميتات كيفاش غنحاول نفكوها زعما كيفاش غنحلوها تصنتو لي. دابا هاد ليميت كندوي نحاول نحلوها ركزوا معايا. دابا غنقلبو دابا غنعوضو اول حاجه نعوضو اكس باش نعوضوها ب4 4 ناقص 4 هي زيرو. جوج د 4 شحال جوج د 4 هي جوج في جوج لحقاش جي د 4 هي جوج زائد 4 ناقص 8 جوج هي 4 زائد 4 ناقص 8 هي 8 ناقص 8 على زيرو هي زيرو على زيرو غتعطيني شكل غير محدد. اذا فكروا معايا بشي طريقه كي غنديرو تنحاولوا نحيدوا هاد الشكل غير محدد. فكروا معايا دابا هنا كيف كتشوف اش كاين عندك؟ كاين عندك جدر اكس و اكس متفقين. ركزوا معايا مزيان ركزوا معايا دابا مزيان. دابا في هاد الحاله غندير واحد التغيير متغير غندير تا كيساوي جدر اكس حقاش دابا انا سمحوا لي عافاكم هادي واش عباره عن حدوديه اللي ندير لها القسمه الاقليديه ماشي عباره عن حدوديه. يعني انا مناش خاصني نتخلص من جدر اكس. الوغ شنو غندير تغيير متغير غندير نضع تي كيساوي جدر اكس. اذا اكس تساوي تي او كار رفع اكس رفع او كاري او كاري متفقين. عندك بجوار 4 اكس بوزيتيف اذا ملي غترفع هادي او كاري غتولي القيمه المطلقه تاع اكس. اصلا ملي كترفع جذر او كاري جذر مربع اكس او كاري درت نضرب تي كيساوي جذر مربع اكس. ملي غنرفع او كاري غنرفع هادي او كاري وهادي او كاري يعني تي او كاري غتولي تساوي جذر مربع اكس او كاري. جذر مربع اكس او كاري راه هو القيمه المطلقه تاع اكس. عندي اكس بجوار 4 موجبه اذا القيمه المطلقه تاع اكس غتولي هي اكس صافي. هي هادي اللي درت متفقين. ومنه مني اكس غيقول 4 فإن تي لاش غيقول جذر 4 اللي هو جوج متفقين. دابا غنمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا. اذا ليميت بحيث اش داك دابا المتغير الجديد اللي ولى عندي تي ليميت خاصني نكتب اذا ليميت ونعاود نكتب هادي بحيث اكس تساوي 4 تاع اف دو اكس ناقص اف دو 4 على اكس ناقص 4 ماذا اصبحت تساوي؟ ولات كتساوي ليميت
بحيث تي تؤول 2 تاع إكس غنعوضها بالتي أو كاري، يعني جوج عامل تي أو كاري ناقص 4. أجينا جدر إكس غنعوضها بالتي، غتجيني جوج تي زائد إكس باش غنعوضها بالتي أو كاري ناقص 8. متفقين؟ التحتانية متطابقة هامة من الدرجة الثالثة. علاش؟ لحقاش هادي شتولي هي الليميت بحيث تي تؤول 2 نسبقو هنا أكبر أس تي أو كاري زائد جوج تي، لحقاش كاين هنا بحال قلت كاين الزائد ناقص 8 على جوج عامل تي أو كاري ناقص جوج أو كاري. هادي متطابقة هامة هي باقي كاتبها. متفقين؟ الو غادي اش كتساوي؟ غنحاول نمسح هادي، غتولي الليميت بحيث تي تؤول 2 تاع جوج عامل تي ناقص 2 عامل تي زائد 2 تاع تي أو كاري زائد جوج تي ناقص 8. دابا اش تقدر دير في هاد الحال؟ إما دير القسمة الأقليدية تاع هادي تي أو كاري زائد جوج تي ناقص 8 على تي ناقص جوج، ولا تحاول تعمل مباشرة. دابا باش نحاول نعملو ركزو معايا، غنحاول نعملو بالتي ناقص هاد العدد تي ناقص 2، يعني اش غتولي تي ناقص 2 عامل. دابا اش كتقول؟ عرفتي علاش غتعمل بالتي ناقص 2؟ لحقاش ملي كدير القسمة الأقليدية كتقسم على تي ناقص هاد العدد. دابا المتغير ولا عندك ماشي هو إكس ولا هو تي. متفقين؟ كتقول هاد تي فاش غنضربها تعطيني تي أو كاري في التي، هاد ناقص جوج فاش غنضربها تعطيني ناقص 8، ناقص جوج فاش غنضربها تعطيني ناقص 8 زائد 4 على جوج عامل تي ناقص جوج عامل تي زائد جوج. تي ناقص جوج غتختلف مع تي ناقص جوج، ولا غنديرو القسمة الأقليدية. أنا غنحاول ندير معاكم دابا القسمة الأقليدية تاع تي أو كاري زائد جوج تي ناقص 8 مقسومة على تي ناقص 2 اللي هو هاد العدد. اش كدير هنا؟ كتحاول تنقص من التي، يعني غدير من التي تي في تي هي تي أو كاري، ملي غتمشي للطرف الآخر ناقص تي أو كاري، تي في ناقص جوج ناقص جوج تي، ملي غتمشي للطرف الآخر غتولي زائد جوج تي، تي أو كاري ناقص تي أو كاري زيرو، جوج تي ناقص جوج تي زائد 4 تي، غتنزل في ناقص 8 غتحط زائد 4. ديما تي كتحاول تنقص تي، ملي تحط هنا حاول تنقص هاد تي. 4 في تي شحال؟ هي 4 تي، ملي غتجي للطرف الآخر تولي ناقص 4 تي. 4 في ناقص جوج شحال؟ ناقص 8، ملي تجي للطرف الآخر غتولي زائد 8، هي زيرو زيرو. الو هادي شحال؟ هي تي ناقص جوج، ها هي عامل تي زائد 4 ها هي. متفقين؟ إذا شحال غتساوي؟ ليميت بحيث تي تؤول 2 تاع تي زائد 4 على جوج عامل تي زائد 2. دابا غنعوض تي ب2 غتولي جوج زائد 4 هي 8. لا تسمحولي جوج زائد 4 بلاتي باغي نكتب لكم جوج زائد 4 على جوج عامل جوج زائد جوج. جوج زائد 4 هي 6 ياك؟ جوج زائد 4 هي 6 على جوج في جوج. 6 هي جوج في 3 على جوج في جوج. جوج غتختلف مع جوج غتبقى 3 على جوج. غندير ابارتي ا ار 3 على جوج، وغنحط هادي. إذا هادي كتساوي 3 على 2 تنتمي إلى ار. متفقين؟ غنحاول نمسح السبورة وغنحاول نقول في الآخر بما أن 3 على 2 تنتمي إلى ار فإن اف قابلة للاشتقاق في 4، ومنه اف بريم تاع 4 كتساوي 3 على جوج. وهاد تساليتي. متفقين؟